السلام عليكم خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. يعني بغيت غنشارك معكم هكذا الخريجه اللي خرجنا في هذه العطلة اللي فاتت. راكم عارفين البنات، العطلة كانت غير سيمانه، وكاين هكذا الناس اللي مشاو عند العائله، وكاين الناس اللي سافرت هكذا لشي بلاصه. حنا مشينا لمراكش. مراكش زوين وسخون والجو ديالو زوين. هكذا دينا الوليدات، راكم عارفين الفترة ديال الحمل ما سافرتش كاع، حدي غير الدار صافي. وجات هذه فرصة ومشينا واحد 4 ايام بحال هكذاك لهاد البلاصة زوينه. ما نقولش لكم البنات، الطبيعة والجو ديالها سبحان الله العظيم. البنات، الجو ديال مراكش زوين زوين بزاف، راه ما كتسخايش تجي منه كاع والله. ايوا هاد البلاصة هادي بحال دايرة بحال الاوتيل، ولكن هي بالنسبة للناس العائلات، وهذا بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات والعائلة راه هكذا احسن ليهم من الاوتيل، حيت هذا فيه الماكله، فيه جرده، فيه la piscine، فيه كل شيء. يعني ما غتحتاجيش تخرجي تقلبي على شي بلاصة اخرى. بالنسبة لهكذا الناس اللي غيمشيو مثلا في الصيف، يعني راه فيه la piscine ديال الكبار وديال الصغار. بالنسبة للناس اللي غادي يمشيو في الصيف، اما دابا راه حال بارد، ولكن راه الجو ديال مراكش راه غزال البنات، ما نقولش لكم والله ما سخينا كاع نجيو منه. ولكن راكم عارفين كما قلت لكم الوليدات عندهم غير سيمانه صافي. البنات، خدينا هكذا deux chambres، وحده حدا وحده حدا وحده، وحده لينا حنايا مع محمد امين، وحده للبنيات، هي الاولى اللي بديت بها صافي البنات. وهنا خرجت للجرده باش غير نوريكم، راه الجو ديال مراكش زوين ما نقولش لكم. صافي خرجت هنايا تمشيت شويه، حيت واخا درت واحد الفيديو ولكن كان التصوير كان شوية هكذا مخربق، ما كانش مقاد. صافي درت لي كان عندي نيت هذا تا هو مصوره، ندير لكم هكذا فيديو هكذا واخا قصير، المهم غير تشوفوا هكذا. بالنسبة للبنات اللي بغاو يمشيو لهنايا في مراكش، بغاو يمشيو في الصيف راه زوين البنات، راه غادي يكون في الصيف غيكون ما شاء الله ما نقولش لكم، راكم عارفين الجو ديال مراكش كي داير. ايوا هنايا خرجت درت لكم دويره في الجرده صافي. وكاينه البلاصة الماكلة حتى هي راه ما صورتش فيها بزاف صراحه، صورت غير واحد اللقطات في البلاصة فين كتاخدي في البوفي، البلاصة فين كتاخدي الماكله، وصورت الطبيله فين حطينا الفطور صافي البنات. وهذا الشيء اللي كاين، لان القهوة البلاصة فين كياكلوا الناس، بلاصة الماكلة عامرة ما يمكنش تصوري الناس صافي. درت لكم هكذا غير جولة، مهم تشوفوا غير شوية وصافي، واخا الفيديو قصير. ايوا هادشي اللي كاين البنات، ونتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. درت لكم هكذا غير جولة خفيفة. كما قلت لكم راه هاد البلاصة هذه كاينه في مراكش، وبالنسبة للناس اللي عندهم هكذا الوليدات كيبغيو هكذا يخرجوا للطبيعة هكذا ويرتاحوا مع راساتهم، راه هاد البلاصة زوينة. وان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. وحتى هكذا في العشية الا بغيتو مثلا تغداي هنايا في البلاصة اللي انت فيها، وديك الساعة تخرجي لمراكش، تخرجي دوري حتى العشية ثاني وترجعي. كيديروا العشاء، كاين الفطور وكاين الغدا وكاين العشاء صافي. حنا خرجنا شي جوج خطرات، وجوج خطرات اخرين بقينا غير هنا في الاوتيل ما خرجناش. المهم خرجنا شي جوج خطرات اللي خرجنا في مراكش. زوينة البنات الجو ديال مراكش، راه شحال كنعاودها ونقولها، الجو ديال مراكش زوين، وخاصة هاد البلاصة هادي لان جات خارجه شوية على المدينة، ماشي وسط المدينة، جات شوية خارجه على المدينة. ايوا نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. هذه هي السفرية اللي درنا مع مالين الدار صافي، واخا قصيرة ولكن الحمد لله بعدا الواحد بدل الجو وخرج شوية، وخرج الوليدات شوية. وهذا الشيء اللي كاين البنات، ونتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. كنقول الناس جداد مرحبا بكم، الف مرحبا، والناس قدام الدار داركم، وما تنساونيش من ال like ديالكم فضلا منكم وليس امرا. ونخليكم مع تتمة الفيديو، ومع السلامة. الفيديو قادم ان شاء الله. بين البلدان يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. يا زين. حد الشوف. أرض كريمة ضيافة وجمالها ناطق محروم. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. يلي هارب من الأحزان زور بلادنا تتعافى، زور بلادنا تتعافى. طبيعة ودوال الإنسان واللي شرب لها يتشافى، اللي شرب ما يتعافى. يلي هارب من الأحزان زور بلادنا تتعافى، زور بلادنا تتعافى. طبيعة ودوال الإنسان واللي شرب ما يتعافى، اللي شرب ما يتشافى.